كللت السنة بجودك وأثارك تقطر دسما. يقول الكتاب عينا الرب عليها من أول السنة إلى آخرها. قال إشعياء بروح النبوة: ها أنا ذا صانع أمرا جديدا الآن ينبت. بمناسبة السنة الجديدة بحيي كل المشاهدين لبرامج نور لجميع الأمم، وليكن نور. بتمنى لكم الخير والسعادة، وتكون سنة مباركة ومثمرة، وتشوفوا خير الرب من أورشليم، وتمس وتمتد إلى كل عيلة ولكل فرد. وبصلي في اسم الرب يسوع في بداية هذا السنة الرب يحقق كل مطالبك وسؤل قلبك، وبصلي من أجل شفاء كل مريض وكل حزين يتعزى، وبصلي من أجل كل ضعيف يتقوى، وبصلي إنه محبة الرب وفرح الرب وسلام الرب يغمرك، وتكون كلها سنة خير وسنة بركة على حياتك، وفعلا تشوف هاي السنة من البركة أضعاف أضعاف. وبصلي هاي السنة تكون مميزة ومباركة في حياتك. كل عام وأنتم بألف خير.